السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم تكنيك بالعربي. اسمعوني منيح، مباراة العراق والبحرين في كأس العرب هالمرة مش مباراة، هاي جلسة محكمة، والقاضي هو المنتخب العراقي، والمتهم الفوضى التكتيكية اللي ظلت تلاحق الفريق من سنة لسنة. والعقوبة يا بتتعدى الأمور يا المنتخب بيدخل الملحق العالمي، هو أضعف مما يجب بكثير. الجمهور العراقي بده يسمع الكلام الحقيقي مش المجاملات، والحقيقة هي العراق وصل لمرحلة ما عاد ينفع فيها لعب عاطفي ولا اجتهاد فردي، بده فريق مش أسماء. اليوم العراق داخل على مباراة البحرين مش عشان يفوز بس، هو داخل يختبر نفسه. مين بيستحق يكون أساسي؟ مين صار لازم يطلع برا حسابات المنتخب؟ مين قادر يتحمل ضغط الملحق؟ ومين راح ينهار من أول كرة قصيرة غلط؟ البحرين فريق محترم ومنظم وما عنده مشكلة يلعبك ببرود، بس القصة مش عن البحرين، القصة كلها عن العراق نفسه. العراق منتخب عنده القوة بس ما عنده النسخة الأخيرة الثابتة. العراق مليان مواهب، مليان لاعبين بيقدروا يصنعوا الفارق، بس مشكلته الأساسية إنه ما عنده نسخة ثابتة يلعب فيها. مرات 4-3-3، مرات 4-2-1، مرات ضغط عالي، مرات تراجع سلبي، مرات جناح داخل، مرات جناح خارج. لما أنت رايح تلعب ملحق عالمي ما بصير تكون نسخة تجريبية، انت لازم تكون نسخة انتاج جاهز للضغط، وهاي المباراة هي اختبار الانتاج النهائي. البحرين فريق ما بيخاف، ما عنده نجوم سوبر بس عنده انضباط، بيكفي يخربط اي فريق، بيلعب بالروح بقوة بكل معنوية عالية. البحرين راح يجرب يستفز العراق، يبطل لعب، بيضرب المساحات خلف الظهير، يلعب على اخطاء المنتخب العراقي، خصوصا انه العراق عنده مشكلة واضحة، المركز الدفاعي عند التحول الهجومي. شو يعني التحول؟ يعني لما العراق يهاجم وعلى لحظة خسارة الكرة بتلاقي الوسط وقف يتفرج، مع انه لازم يكون هو ادواره دفاعية قتالية بوسط الملعب، هذا بيحتاجها المنتخب العراقي. اذا ما بتصلح هذا الخطأ الملحق العالمي راح يصير ملحق عذاب للمنتخب العراقي. طبعا اليوم المدرب العراقي لازم يكون وحشي باختياراته، لازم يطلع اللاعب اللي ما بيستحق بدون ما يخاف من الجمهور، لازم يعطي فرصة للاعب الجاهز لو مو مشهور، لازم يعمل اشي واحد مهم، يبني منتخب قادر يتحمل 120 دقيقة في الملحق بدون ما ينهار. وهذا ما بصير إلا عبر مباريات واضحة المعالم، مثل مباريات كأس العرب والمباراة الأولى أمام البحرين، لأن البحرين مش فريق بيفتح لك المساحات ولا فريق بخليك تستعرض، هو فريق بيجبرك تلعب بعقل مو بصدر مفتوح. العراق لما يكون مرعب بيكون بسبب ثلاث شغلات، راح أحكي الآن ثلاث شغلات هي في مصلحة المنتخب العراقي. الضغط العالي، العراق عنده لاعبين لو انطلقوا للضغط بيرعبوا أي مدافع، بس المشكلة الضغط مش مستمر، مرة بيكبس الفريق 5 دقائق بعديها بيهدى ربع ساعة، هذا لازم يتغير. يا ضغط يا خليك راجع وصابر والعب على المرتدات. اثنين، الشراسة البدنية، لاعبين العراق لو لعبوا ب50% من شراستهم الحقيقية كل فريق عربي راح يحسب لهم حساب وراح يخاف يدخل معهم بالالتحامات، بس الشراسة عندهم حاليا بدون ترتيب ذهني، لهيك تحول إلى أخطاء، إلى عصبية، إلى بطاقات صفراء وأحيانا حمراء. والمشكلة الكبيرة اللي بتحكي عنها هي الثبات بالتشكيل. العراق أكبر مشكلة عنده إنه ما عنده ثبات بالتشكيل، ما عنده 11 لاعب، وهاي المباراة هي فرصة كبيرة حتى يعني قبل الملحق حتكون عنده ثبات بالتشكيل، حتى تعرف مين فريقك، حتى لما تدخل الملحق وانت عارف هويتك، مش تدخل ملحق وانت لسه ضايع وقاعد في مرحلة خلينا نحكي التجريب. الآن العراق شو لازم تعمل أمام البحرين؟ أول 20 دقيقة لازم العراق يلعب كأنه جاي ينتقم من كل أخطاء التصفيات. الوسط لازم يكون غرفة عمليات مش ممر مشاة. الأظهرة لازم تتحرك بعقل مش هجوم غير مدروس. الهجوم لازم يستغل كل كرة، لأنه البحرين إذا ما عقبتهم بكير راح يعقدوا المباراة عليهم. بدك تروح كأس عالم، بدك تلعب ملحق عالمي قوي، بدك تبطل تعيش على الذكريات، لازم اليوم تقول
العراق بقدم مباراة كبيرة، وإحنا جايين نعيد اسم العراق للعالم، مش نشارك بس ونضل في مرحلة التجريب ونلاقي حالنا أمام الملحق وإحنا لسه ما عندنا فريق واضح المعالم. والخلاصة والخاتمة الأخيرة اللي لازم كل العراق يعرفوها، إنه مباراة العراق والبحرين مش مباراة افتتاحية، مش 90 دقيقة عادية، مش مجرد كأس عرب، هاي بروفة كأس العالم. هاي مباراة تفرز الرجال من لاعبين وتصنع منتخب مش أسماء. اليوم العراق لازم يثبت إنه مو منتخب بيغلط وبتعلم، هو منتخب بيغلط وبيصلح وبيقاتل. العراق فاز بفوز لأنه استحق، والعراق تعادل أو خسر فالسبب واحد، لسه ما رتب البيت. لكن اليوم قدام البحرين لازم يكون العراق وحش الملحق مش ضيف البطولة.